السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجو أنكم بخير وعافية. اليوم إن شاء الله نحن نتعلم آداب النوم. هيا بنا لنعرف آداب النوم مع حسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخ؟ الحمد لله أنا بخير وعافية، وكيف حالك؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. ماذا تصنع يا حسان؟ أتجهز لآداب النوم لأنعم بنوم هاد ولا يقربني الشيطان. وكيف تجهز للنوم؟ أقوم بآداب النوم كما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحسنت يا حسان. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آداب النوم في سنته الشريفة، ومن ذلك الوضوء والنوم على جانب الأيمن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن. الثانية الذكر عند النوم، وتذكر الله عند النوم وتقول: اللهم باسمك أموت وأحيا. عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن ينام قال: اللهم باسمك أموت وأحيا. الثالثة لا تنسى التعوذ، وهذا التعوذ يحفظك الله به من الشيطان عند نومك. وكيف أتعوذ؟ اجمع كفيك ثم انفس فيها واقرأ: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وإذا استيقظت فاذكروا الله. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ من نومه قال: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما ويقرأ بهما: قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، ويبدأ بهما على رأسه وعينه وما أقبل من جسده، ويفعل ذلك 3 مرات. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. بارك الله في علمك وعملك. السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام.